خوتي خواتاتي، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو مباشرة من المتشار ديال بلوازن اللي جا في الجامعة ديال العليين، والحمله المباركة ديال توزيع ملاطي مباشرة من هذا المتشار هذا. كنعملوا هذا الفيديو باش نوثقوا هاد الحملة اللي قمنا بها هذا المتشار، وباش يكون message من الجمعيات ومن الناس كاملين باش يجيو لهذه المنطقة هذه، لان فيها السكان، فيها الخوت ديالنا، محتاجين حتى هما نتعاونوا معاهم في هذا البرد لا حسن لهم. اذا المنطقة جات، هذا المتشار جا كبير، وكنتمناو الجمعيات والجروبات اللي كاينين في الفيسبوك اللي كيعجبهم يعملوا الخير يجوا لهذه المنطقة هذه، حتى هما يقوموا بهذه العمليات بحال هيدا بهذا النوع. اذا قمنا بتوزيع بعض الملاطي هنا في واحد الجهة الفوقيه. اذا هذه العملية اخرى هنا في واحد الموضع في هذا المتشر هذا. كما كتشوفوا، كما كتلاحظوا معايا، كما كتشوفوا بان هذه المنطقة هذه جات كبيره. اخاي، اذا هذا الشيء اللي كاين. شكرا الناس اللي ساهموا معنا في هذه العمليه، شكرا الناس اللي تاقوا فينا، وكنتمناو ان شاء الله العام اللي ماجي تكون مساهمة اكثر من هيدا ويكونوا محسنين اكثر كيساهموا معنا. مهم هذا الشيء اللي كاين. نعم السي. وكنشكروا كذلك محسنين الناس دار لينكولن اللي كانوا دفعوا المساهمة ديالهم، خلوهم عند السي منير بالضبط باش نبقى يكون داكشي طبعا واضح. حنا توصلنا بها وكل شيء في عين المكان ان شاء الله، وغيكون التصوير اكثر والتوثيق اكثر باش توصلوا بالمسائل القانونية ومسائل واضحه، وشكرا. علاش خلصتيها؟ اذا هادشي اللي كاين الخوت ديالي. المنطقة ديالنا منطقة مزيونه، و كما كنقول لكم ديما خصنا كلشي يكون كيخرج وكيعمل هاد المبادرات من هاد المناطق الجبلية اللي فيها الخوت ديالنا محتاجين نتعاونوا معاهم. اذا هادشي اللي كاين، الله يتقبل من الجميع.